अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयब्क़ा वज्हु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम। इन आयात का ये तर्जुमा है कि हर चीज़ जो इस पर है यानी ज़मीन पर है या कायनात में है फ़ानी है और बाकी रहने वाला सिर्फ़ तेरे रब का जाहो इकराम है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इस बारे में फरमाते हैं। يقول المسيح الموعود عليه السلام في هذا الموضوع: كل شيء فان وتبقى ساعة ربك. ثم يقول: لقد جعل الله موتا حتميا لكل شيء إلا ذاته، أي قد ألزم الله سبحانه وتعالى كل شيء الموت إلا ذاته. ثم يقول في قصيدة له باللغة الأردية كتبها بعنوان آمين بمناسبة ختم ابنه الأكبر سيدنا محمود المصلح الموعود رضي الله عنه القرآن الكريم أول مرة، وهي تتضمن أدعية ونصائح، وقد أشرك فيها ابنيه الآخرين، بل هي تشمل جميع أفراد الجماعة أيضا. وهذه القصيدة طويلة يقول فيها حضرته عن كون هذه الدنيا مؤقتة فانية، وينصح بعدم الالتفات إليها والزهد فيها. إن الدنيا دار الفناء، فلا بد أن يرحل منها كل من حل فيها، ولا بد أن يغادرها الإنسان حتى لو عاش 100 عام. ثم يقول في أحد الأشطار: ليس هناك محل للشكوى في هذه الدار الفانية لا بقاء فيها. فإمام الزمان الذي بعث في هذا الزمن لتقريب العبد من خالقه يلفت انتباه أولاده ونسله وأبناء جماعته حتى بمناسبة الأفراح إلى أن فرحتنا الحقيقية تكمن في إنشاء العلاقة بالله سبحانه وتعالى والفوز برضوانه. حين يحتفل أهل الدنيا بالأفراح ينشغلون في البدع الغريبة واللغو، حيث تكون هذه الاحتفالات بدافع الرياء. لكنه عليه السلام علمنا
أن نتجه إلى الله سبحانه وتعالى كل حين وآن، ويجدر أن ينحصر اهتمامنا في الفوز برضا الله سبحانه وتعالى، ومن ثم يجب أن تكون كل أعمالنا بدافع الفوز برضوان الله سبحانه وتعالى. وإذا تحقق لنا هذا الإدراك فسوف يتجه مسار أفراحنا وأحزاننا تجاه الفوز برضوان الله سبحانه وتعالى. أي شيء كان يفرحه عليه السلام أكثر من أن يكون أولاده متوجهين إلى الله سبحانه وتعالى وغارقين في عشق النبي صلى الله عليه وسلم وقارئين لكتاب الله القرآن الكريم، أي الشريعة الأخيرة النازلة على النبي صلى الله عليه وسلم، وعاملين به. وهو عليه السلام الذي بعث لتحقيق مهمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فحين أكمل المصلح الموعود رضي الله عنه أول دورة للقرآن الكريم، أقام عليه السلام بهذه المناسبة مأدبة وكتب قصيدة خصيصا لهذه المناسبة، وكل بيت لها كما قلت يفيض بالأدعية الحارقة والحمد والثناء على الله سبحانه وتعالى والنصائح القيمة. وبهذه المناسبة أيضا لفت انتباه أولاده وأتباعه تأسيا بأسوة النبي صلى الله عليه وسلم أن يزهدوا في الدنيا وأهلها، وأن يذكروا الله سبحانه وتعالى دوما، فهذا هو الهدف من الحياة، إذ سوف يأتي زمان يرتحل فيه الإنسان من هذا العالم تاركا الدنيا ومتاعها، فيقول حضرته: ليس هناك محل الشكوى، فهذه الدار فانية لا بقاء لها. فإذا كانت الدنيا وما فيها فانية غير دائمة، فإن حبها أيضا عبث لا معنى له ولا مبرر للشكوى. فإذا أردتم اكتساب المنافع الدائمة فبإنشاء العلاقة بالذات الأزلي الدائم الخالد فقط، وهذا الذات الخالد هو الله ذو الجلال والإكرام. وقد لفت الله تعالى انتباهنا في هذه الآيات التي تلوتها عليكم إلى أمرين مهمين، أولهما أن كل شيء قابل للزوال تدريجيا وسيفنى في نهاية المطاف، وأن المحطة الأخيرة لكل إنسان هي الموت. وإلى جانب ذلك لفت أنظار المؤمنين الساعين لنيل رضا الله تعالى الذين يصبحون له سبحانه وتعالى كليا ويبحثون عنه دائما، ويربون أولادهم ليتمسكوا بالحسنات ويسعون لرفع مستوى روحانياتهم، ويحاولون الالتزام بتعاليم القرآن الكريم إلى أنهم يفارقون هذه الدنيا الفانية، ولكنهم ينالون حياة أخروية دائمة. एक और ज़िंदगी जो दायमी ज़िंदगी है, जो इस दुनियावी ज़िंदगी से जाने के बाद इंसान को मिलती है, उसको पा लेते हैं। ويدخلون في كنف حب الله تعالى في الآخرة، ويأتيهم النداء الإلهي العذب: فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فقد بعث سيدنا الإمام المهدي عليه السلام في هذا العصر ليوصل العبد بالله سبحانه وتعالى ويفهمه مضمون فادخلي في عبادي،
ليجعله وارثا للجنات الأبدية. ففي هذه القصيدة الأردية التي نظمت بمناسبة الفرح وجه الأنظار إلى البحث عن الحياة الأبدية، وأن هذه الحياة الأبدية لا تنال دون الوصول إلى الله سبحانه وتعالى. يقول الله تعالى في القرآن الكريم في سورة القصص: ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. किसी मबूद को मत पुकार, उसके सिवा कोई मबूद नहीं, हर एक चीज़ हलाक होने वाली है सिवाय उसके जिसकी तरफ उसकी तवज्जो हो, यानी खुदा ताला की जिसकी तरफ तवज्जो हो वही बचने वाली चीज़ है, बाकी सब हलाक होने वाली चीज़ें हैं। हुक्म उसी के इख्तियार में है और उसी की तरफ सबका लौटना है। बस ये मज़मून है जो हमें याद रखना। فيجب أن نذكر هذا الأمر ونجعله نصب أعيننا دائما، وهذه هي الغاية التي يجب أن نحققها، لأنها هي الغاية المتوخاة من خلقنا، كما يقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وسوف يفهم المرء هذا المفهوم للعبادة ويسعى جاهدا للعمل به حين يوقن يقينا كاملا بأن لا إله إلا الله وكل شيء ما خلاه هالك وفان إلا من توجه الله إليه. والله تعالى لا يتوجه إلا إلى الذين يعبدونه مخلصين له الدين، ويسعون للعمل بأوامره مؤمنين به وحدا لا شريك له. فحين أخبر الله تعالى بطرق العبادة هيأ للإنسان فرصا أيضا للوصول إلى مستوياته العليا ورفعها. إن شهر رمضان الذي نمر به حاليا يأتي كل عام لنعرف ربنا وخالقنا وننقذ أنفسنا من الهلاك ونرفع من مستوى حسناتنا وروحانياتنا. فطوبى للذين يستفيدون من هذه المناسبات حق الاستفادة، ثم يسعون إلى أن يكونوا عباد الله على مدار السنة مؤدين حق عبادته، ويسعون لعبادة الله بصبر ومثابرة. لا يستطيع أن يفعل ذلك إلا الذين يدركون جيدا أن كل شيء هالك إلا وجهه، فليس البقاء إلا للذات الإلهية، إذ ليس لها فناء ولا زوال، وسنمتثل أمامه بعد الموت حين ننال جزاء أعمالنا. فقد أعطانا الله تعالى درسا في قوله كل شيء هالك، أن الموت حق ولا منجى من الفناء. أما الذين يتفانون في ذات الله تعالى فإنهم ينالون الحياة الجديدة ويصيرون في كنف حب الله عز وجل. أعود إلى الموضوع وأقول: من الذين يتفانون في وجه الله تعالى؟ إنهم أولئك الذين يعرفون مقصد حياتهم ثم يقضون حياتهم بحسبه.
इस मजमून को فمباركون أولئك الذين يسعون جاهدين لفهم هذا الموضوع في حياتهم الدنيوية والعمل به. हर एक को وفقنا الله جميعا لذلك، करने की तौफीक अता फरमाए। وجعل ये रमज़ान हमें इस मकसद شهر करने वाला رمضان هذا يقربنا जो हमारे बुजुर्गों ने जो इस मजमून को समझते हुए نحو هذا الهدف الذي سعى آباؤنا لفهمه وتحقيقه، जो दुआएं और कोशिशें की إذ إنهم ركزوا على الدعوات ثم قاموا بمجهود كبير لخلق هذه الروح في ذراريهم. जब कोई ولا بد प्यारा और أن ننتبه تلقائيا إلى هذا الأمر तो इस मजमून عندما يفارقنا أحد أحبائنا أو صلحائنا، हर उस शख्स को ويجب इस मजमून أن ينتبه إليه كل من يؤمن بالله की ज़ात पर ويوقن بوجوده تعالى. गुज़श्ता दिनों में मेरी वालदा لقد की वफ़ात हुई। توفيت والدتي في الأيام الأخيرة، إنا لله وإنا إليه راجعون. पर गौर करता हूँ وعندما ألقي نظرة على حياتها कि इबादत के मयार تتراءى نموذجا لعبادتها وتلاوتها للقرآن الكريم को पढ़ना وتعمقها في معانيه में नमाज और मगरिब को ईशा से जुड़ना और ईशा पर घंटों लंबी चलना واستغراقها في الصلوات ومواصلتها الصلاة من المغرب حتى دخول العشاء، मेरी वालदा ثم قضاء वो थी ساعات जिन्होंने गो हजरत لأداء صلاة العشاء. इस्लाम فإن كل ذلك يتراءى نموذجا لي. لم ترى والدتي زمن المسيح الموعود عليه السلام، ولكنها عاشت الفترة الأولى من الأحمدية का प्यार وحظيت بحب الخليفة الأول ودعواته، साहबा और साहबियात से फैज़ पाया। وانتفعت بفيوض وبركات الصحابة والصحابيات للمسيح الموعود عليه السلام. और हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की सबसे बड़ी و बेटी और كونها البنت الكبرى للخليفة الثاني رضي الله عنه इस्लाम की وثاني أولاده، राह रास्त فقد تمتعت بصحبة الصحابة الذين حظوا بصحبة المسيح الموعود عليه السلام आपका उठना बैठना ونالوا فيوضا وبركات عظيمة. كانت تتمتع في قيامها وقعودها وتكلمها وجميع تصرفاتها برصانة ووقار ينبغي أن يتراءى في كل مؤمن. ताला से लौ लगाने की كانت تشعر इस तड़प का इजहार आपने अपने शेरों में بالتياع للقاء الله تعالى، وكانت मैं यकीनन تبدي رغبتها في أبياتها الشعرية أيضا. आपको देखकर فنظرا सकता हूँ إلى استغراقها في العبادات أستطيع القول بأن أبياتها لم تكن ككلام الشعراء الذين सभी अल्फाज नहीं في كل واد يهيمون، की आवाज़ وليس شعرهم إلا كلمات سطحية جوفاء، بل फरमाती हैं أبياتها كانت تعبر عن صوتها القلبي. रहमत की أقدم لكم بعض الأبيات من قصيدتها تقول وهي تناجي الله سبحانه وتعالى: इताअत में उसकी सभी कुछ ही खोकर أريد أن أنال حبك ورحمتك मेरे खानाए दिल में ومغفرتك ورضوانك، तेरी रिदा चाहती हूँ وأرغب أن أضحي في طاعة الله تعالى بكل شيء، ولا أريد شيئا إلا كنف رعايته. जनाजा गुजर रहा था يا إلهي الحبيب، हज़रत सल्लल्लाहु لا يعمر قلبي سواك، ولا أريد إلا رداء رحمتك لأستظل به. साहबा ने مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة बाद में فأثنوا عليها خيرا فقال: وجبت، आपने फरमाया أي وجبت الجنة، क्योंकि जिसकी लोग ने لأن من يثني عليه الناس بسبب حسناته فإن الله تعالى أيضا खुशी से समानता का फरमा देता है। يهيئ أسباب مغفرته. मेरी वालदा की वफात पर जो बेशुमार إن रسائل التعازي التي بعثها بعض الذين كانوا रास्त वास्ता पढ़ते على علاقة مباشرة مع والدتي वसाफ की तारीफ लिख रहे हैं تحتوي على الثناء दूसरे लोगों के على محاسنها وأوصافها المختلفة، देखा है
فإنني آمل نظرا إلى هذه الرسائل وبناء على ما شاهدته بنفسي أن الله تعالى قد استجاب دعاءها وكساها رداء رحمته ومغفرته. يا إلهي الحبيب، أدعوك أن تعامل والدتي العزيزة بما طلبت منك في دعائها، ووفقنا نحن أولادها لفهم هذا الموضوع واستيعابه، وأظلنا أيضا برداء رحمتك، ووفقنا أن لا نبتعد عما كانت تتوقعه من أولادها، بل أدعو الله تعالى أن يوفق ذرار أولادها أيضا للحصول على رضاه عز وجل. والآن أذكر باختصار شديد بعض الأمور المتعلقة بها. فكما أخبرتكم أنها كانت كبرى بنات المصلح الموعودي رضي الله عنه، وثاني أولاده كلهم، إذ كانت تصغر الخليفة الثالث رحمه الله. ولدت في أكتوبر عام 1911 من بطن السيدة محمودة بيغم المعروفة بأم ناصر. وأذكر لكم باختصار واقعة عقد قران المصلح الموعود رضي الله عنه من أم ناصر رضي الله عنها في عام 1902. كانت أم ناصر السيدة محمود بيغم كريمة الدكتور خليفة رشيد الدين رضي الله عنه، الذي قال عنه المسيح الموعود عليه السلام في إحدى المرات نظرا إلى التضحية المالية الكبرى التي قام بها، بأنه لو لم يقدم تضحية مالية أخرى لكفاه ما قدمه إلى الآن، إلى أنه ظل يبذل في سبيل الله تعالى إلى آخر حياته. أعلن عن عقد القران في 1902 وانعقد الزواج في عام 1903. فلما اقترح المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام على الدكتور خليفة رشيد الدين رضي الله عنه هذا الزواج، كتب له: يبدو أن محمود راض بهذا الزواج. لم أتلقى شيئا إلهاما من الله تعالى بهذا الخصوص، ولكن رضا محمود دليل على أن هذا الأمر يكون بإذن الله سبحانه وتعالى موافقا لرضا الله تعالى على أغلب التقدير، والله أعلم. لا شك أن هذا الزواج قد تم برضا الله سبحانه وتعالى، إذ ألبس الله تعالى رداء الخلافة أكبر أبنائهما حضرة الحافظ ميرزا ناصر أحمد رحمه الله. لقد عقد قران والدتي في 2 من شهر يوليو عام 1934 مع والدي حضرة ميرزا منصور أحمد ابن ميرزا شريف أحمد رضي الله عنه. وأعلن عن قران ميرزا ناصر أحمد الخليفة الثالث رحمه الله أيضا مع قران والدتي. لقد ألقى حضرة الخليفة الثاني بهذه المناسبة خطبة طويلة في المسجد الأقصى بقاديان. كان القران الأول لحضرة ميرزا ناصر أحمد الخليفة الثالث رحمه الله، والثاني كما قلت لوالدتي ووالدي. أذكر في ما يلي بعض المقتبسات من هذه الخطبة التي تهم جميع أفراد الجماعة بشكل عام، إلى أنها تخص أفراد عائلة المسيح الموعود عليه السلام حتى يشعروا بمسؤولياتهم. لقد انتبهت إلى هذه الخطبة بعد وفاة والدتي، فلعلها تثاب على ذلك، إذ كانت ساعية لتربية الأقارب والأباعد. يقول حضرة الخليفة المسيح الثاني رضي الله عنه: المراد من آية وآخرين منهم لما يلحق بهم البروز الكامل للنبي صلى الله عليه وسلم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد
ذكر أنه لو ظهر الشخص الموعود الذي يمكن أن يسمى ظلا كاملا لي فسوف يحارب الدجال عنكم، وإلا فليس هنالك سبيل آخر إلا أن يقاتل كل مسلم الدجال ويموت. لقد أنبأ النبي صلى الله عليه وسلم هنا، أو بالأحرى لقد عقد النبي صلى الله عليه وسلم الأمل بأبناء فارس أن رجالا منهم سينبرون لتلك الفتنة الهائلة عند ظهورها ويقيمون الإيمان في العالم ثانية غير مكترثين لما يلقون في هذا السبيل من أخطار وصعائب وشدائد. يقول حضرته رضي الله عنه: إنها ليست نبوءة أدلى بها النبي صلى الله عليه وسلم فحسب، بل هي أمنية ورغبة وأمل منه صلى الله عليه وسلم، حيث أخبر عما يريده الله تعالى من أبناء فارس. لقد سبق أن وقعت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم فتنة كانت أقل خطورة وتأثيرا ونتيجة من هذه الفتنة الهائلة، وإن رد فعل الصحابة حيالها مسجل في تاريخ الإسلام حتى اليوم. ثم ذكر حضرته تفاصيل شجاعة الصحابة وكيف قدموا التضحية بأنفسهم، ثم ذكر رضي الله عنه تلك الحرب التي وقعت بعد فتح مكة وشارك فيها المسلمون الجدد أيضا، وقد غرتهم كثرتهم وأصبحوا يتكبرون عليها، ولكنهم عندما واجهوا وابلا من السهام لم يثبتوا في ميدان الحرب. فلما أجفلت خيول هؤلاء المسلمين الجدد أحدثوا بسبب ضعف إيمانهم وقلة تربيتهم شقاقا بين صفوف الصحابة القدامى أيضا، مما أدى إلى إرباك خيولهم أيضا، فأجفلت هي الأخرى. وكانت نتيجة أنه لم يبقى مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 صحابيا، فآمر النبي صلى الله عليه وسلم أحدا لينادي بين صحابته ولا سيما بين الأنصار قائلا: إن رسول الله يدعوكم. يقول الصحابة: كنا نشد أزمة خيولنا وأعناقها لدرجة أنها التصقت بظهورها، ومع ذلك ظلت الخيول راكضة وتأبى أن ترجع. فلما سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا إليه سرى تيار كهربائي في أجسادنا، فمن استطاع منا العودة بمطيته إلى ساحة القتال فعل، ومن لم يستطع ذلك قطع عنقها بالسيف وأخذ يتقدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم حتى اجتمعوا في دقائق. يقول حضرته المصلح الموعود رضي الله عنه: واعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم سبق أن رفع قبل 13 قرنا صوتا كان أكثر عظمة ويقينا وثقة ومحبة ورجاء من هذا النداء الذي رفع في تلك المعركة، حيث قال: لو كان الإيمان معلقا بالثريا لناله رجال من أبناء فارس، أي عندما يأتي على أمتي ذلك الزمان الذي تسيطر فيه فتنة الدجال على العالم ويندرس الإسلام ولن يبقى الإيمان، ويمسي الإيمان مؤمنا ويصبح كافرا، ويصبح مؤمنا ويمسي كافرا، فآمل أن يقوم عندها من أهل فارس رجال يلبون ندائي فيعودون بالإيمان من الثريا مرة أخرى. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم هنا: رجل من أبناء فارس، بل قال رجال من أبناء فارس، مما يعني أن مسؤولية
إشاعة الدين لا تقع على ذلك الرجل الفارسي الموعود فقط، بل تقع على أولاده أيضا، وأن النبي صلى الله عليه وسلم يعقد بهم أيضا الآمال التي عقدها بالرجل الفارسي. هذا هو الصيت الذي رفعه محمد صلى الله عليه وسلم، رفع معنويات الصحابة عندما ارتجفت قلوبهم واستولى اليأس والهلع عليهم حين أخبرهم ما يؤول إليه الإسلام من حالة تعيسة. وهذا هو الآمال والثقة التي وضعها النبي صلى الله عليه وسلم بأبناء الرجل الفارسي. وها أنا أقوم مسؤوليتي وأدي واجبي تبليغ هذه الرسالة النبوية إلى جميع أولئك الذين هم من أولاد هذا الرجل الفارسي. لقد توقع النبي صلى الله عليه وسلم هنا أنه عندما تكون أمته على وشك الهلاك فسيناله رجال من أبناء فارس، وهكذا عقد على ذرية هذا الرجل الفارسي الموعود أملا أكيدا أنهم لن يتوجهوا إلى مغريات الدنيا ومطامعها وترقياتها، بل ينذرون أنفسهم لهدف واحد، وهو أن يرفعوا راية الإسلام ويعودوا بالإيمان من الثريا ويأتوا بخلق الله إلى أعتابه تعالى. هذا الأمل الذي عقده النبي صلى الله عليه وسلم بذرية الرجل الفارسي، وهذا النداء الذي رفعه، فالأمر متروك لهم الآن كيف يلبون نداءه صلى الله عليه وسلم. فأقول لهم سواء أكانوا أولادي أو أولاد إخوتي، فكروا في أنفسكم وراجعوا فطرتكم وضمائركم لتعرفوا واجباتكم بعد سماع هذا النداء النبوي صلى الله عليه وسلم. وفقنا الله سبحانه وتعالى نحن الذين ننتسب إلى هذا الرجل الفارسي لفهم الرسالة المؤثرة للمصلح الموعود رضي الله عنه وأداء مسؤوليتنا تجاهها، ووفق ذرياتنا أيضا لأداء هذه المسؤولية، وأن يكون فراق هذه الشخصية من عائلة المسيح الموعود عليه السلام منبها لنا إلى أهمية هذا الواجب الذي فوضه المسيح الموعود إلى أفراد جماعته، حيث ذكر في مناسبات كثيرة المعايير العليا التي أراد أن يراها ماثلة في حياة أتباعه. والآن أذكر بعض الأحداث من سيرة والدتي. لقد اهتم حضرته المصلح الموعود رضي الله عنه بتعليمها الديني والدنيوي أيضا اهتماما كبيرا وفق أوضاع ذلك الزمن، فقد درست حتى البكالوريا. ثم قال المصلح الموعود رضي الله عنه عند وفاة حرمه السيدة أمة الحي رضي الله عنها: إنه خطرت ببالي خطة عن تعليم النساء وتربيتهن، وظهرت هذه الخطة على الصعيد الواقعي عندما فتح حضرته مدرسة للسيدات في عام 1925 في 17 من مارس، وكانت والدتي من الدفعة الأولى لطالبات هذه المدرسة. لقد قدمت في عام 1929 7 سيدات من هذه المدرسة امتحان المولوي الفاضل، وهي شهادة في العلوم الإسلامية واللغة العربية، وقد نجحن كلهن، وكانت والدتي إحداهن. كتب المصلح الموعود رضي الله عنه قصيدة تفيض بالأدعية المؤثرة بمناسبة إنهاء أولاده القراءة الأولى للقرآن الكريم، ذكر فيها بعض أولاده بأسمائهم أيضا، وورد ذكر والدتي في بيت من الشعر معناه: وابنتي ناصرة تلك الابنة الصالحة العاقلة التي هي كثيرة السعادة ونقية السريرة. لم يجد حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الأوصاف فيها لكونه والدا لها، بل شهدت على ذلك كثير من السيدات اللواتي عملن مع والدتي فترة طويلة. فكتبت لي إحدى الرئيسات في فروع الجماعة المحلية التي كانت تعمل مع والدتي تقول: كانت المرحومة تهتم جدا بتربية السيدات، ولأجل ذلك كانت توجد طرقا جديدة للتربية. كانت تسعى حتى تصبح كل فتاة وكل سيدة من أهل ربوة مثالية في مجال التربية. وكلما صادفت أثناء الطريق إحدى الفتيات أو السيدات الأحمديات ورأت أن حجابها ليس على ما يرام،
أفهمتها بكل محبة ووضحت لها المستوى المطلوب من حشمة ووقار ينبغي أن تتحلى به كل سيدة أحمدية، وقد حدث ذلك كثيرا. أذكر لكم فيما يتعلق بحجابها مقتبسا من خطاب الخليفة الرابع رحمه الله ألقاه في السيدات في الجلسة السنوية الأولى في عهد خلافته عام 1982. فقد تناول موضوع الحجاب وذكر والدتي فقال: إن لنا أختا كبيرة محترمة وهي متشددة في أمر الحجاب منذ البداية، لأنها من الجيل الأول من النساء اللواتي تربين على يد المصلح الموعود رضي الله عنه، فقد أصبح جزءا لا يتجزأ من فطرتها كلما رأته في زمن المصلح الموعود من اهتمامه أثناء خروج الفتيات من البيت، ولا تستطيع أن تتخلى عن هذه السيرة. وتقول بعض الفتيات عن أمثال هؤلاء: إنهم أناس من عصر قديم وفكرهم قديم، فلا تقول لهم شيئا، أي كأنهم يقولن بأن عقلهم ليس على ما يرام. وأسألهم: ماذا يقصدن من العصر القديم؟ لا أعلم عصرا قديما في الإسلام غير عصر النبي صلى الله عليه وسلم، فلو أراد أحد أن يطعن في أختنا هذه بقوله إنها تنتمي إلى العصر القديم فهذا شأنه وأمره لله، ولكنني أقول بأن أختي هذه متشبثة بأهداب التقوى، ولذلك فهي تتشدد في هذا الأمر. بقيت والدتي رئيسة للجنة إماء الله لفترة طويلة، وكانت تسعى جاهدة لتتفوق جماعة ربوة كل سنة. لم يكن سعيها هادفا إلى تسجيل الأرقام فحسب كما فعلته بعض الرئيسات والقائدين والزعماء في فروع الجماعة المختلفة، بل كانت تبذل جهودها بفكرة أن الخليفة موجود في ربوة، فيجب أن تتقدم جماعة ربوة من جميع النواحي حتى لا يقول الناس إن جماعة ربوة تتمتع بالسراج ومع ذلك تعيش في الظلام، أي أن مستواها التربوي متدنٍ رغم وجود الخليفة فيها. كانت في جميع أعمالها تبتغي رضوان الله تعالى. كتبت إلي إحدى السيدات: كانت قراراتها حكيمة وتستهدف دوما نتائج عظيمة، تستشير الآخرين وتحترم كل من يقدم لها أي مشورة. تقول زوجة الأستاذ أبي المنير نور الحق: لقد رأست لجنة إماء الله في حينا لفترة طويلة، فكانت السيدة ناصرة بيغم قد أمرتنا نحن الرئيسات أن نطلب من كل عضوة أن تحفظ بيتين من كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أو المصلح الموعود رضي الله عنه في كل اجتماع أسبوعي. فبسبب ذلك كسبنا زيادة في العلم والعرفان والروحانية. بالإضافة إلى ذلك كان فريق ربوة في مسابقة حفظ الأبيات ينال المركز الأول بمناسبة الاجتماع السنوي للجنة، فكانت حضرتها نفسها قد حفظت أبياتا كثيرة، وهذا ما أعرف أنا أيضا شخصيا، أو أن والدتي كانت قد حفظت أبياتا كثيرة. لقد كتبت إلي إحدى السيدات وهي على ما أذكر زوجة الأستاذ عطاء المجيب راشد أنها ذات مرة ذهبت مع وفد في جولة إلى مدينة سيالكوت على الأغلب، وكان الوفد يضم والدتي أيضا، فقالت والدتي لهن: أفضل أن نجري فيما بيننا مسابقة حفظ الأبيات بدلا من أن نتبادل الأحاديث، وهكذا سيمر الوقت ونجتنب لغو الحديث. فبدأنا وتمتعنا طوال السفر كثيرا.
أود أن أذكر هنا على الهامش أن والدي حضرة ميرزا منصور أحمد أيضا كان قد حفظ أبياتا كثيرة من كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام عن ظهر قلبه. وأتذكر جيدا أنه كان قد حفظ القصيدة المشهورة الطويلة التي مطلعها: يا إلهي يا وكيلي يا ساتر العيوب والفعال. وعندما كنا نجلس معه في سفر في سيارته كان يشكل فريقين، فريقا له وفريقا لأمي، ولكي يشجعنا نحن الأولاد كان يضمنا في الفريقين، كما كانت والدتي قد حفظت القصيدة العربية المشهورة لسيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. وفي أواخر أيام حياتها كلما شعرت أنها ذاكرتها ضعفت أو لا تتذكر بعض الأبيات أو الكلمات منها، كانت تطلب من إحدى حفيداتها التي كنا ينمن عندها بعد وفاة والدي أن تمسك الكتاب، وكانت تقرأ عليها، وإذا نسيت قرأت لها من الكتاب. وكانت عادتها اليومية أن تقرأ هذه القصيدة ذات 70 بيتا، والتي مطلعها يا عين فيض الله والعرفان. فقد ظلت تحفظها حتى أواخر عمرها، وربما نسيت بيتا أو بيتين. وكذلك لاحظت أنها كانت تقرأ القرآن الكريم باهتمام وتدبر. وعندما تفرغ من شؤون البيت، حيث كانت تساعد في أعمال البيت أيضا، ترغب في إنجاز بعض الأعمال بالإضافة إلى أعمال لجنة إماء الله. كثيرا ما رأيتها تقرأ القرآن الكريم بتدبر في الساعة 11 تقريبا لساعة ونصف، هذا إضافة إلى تلاوتها بعد صلاة الفجر كالمعتاد. ولاحظت أنها لم تكن تفتخر بعلومها، مع أن مطالعتها كانت عميقة. كذلك كانت قد قرأت كتب المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بإمعان. كما قلت، كانت قد تقدمت لامتحان مولوي فاضل، وهي شهادة العلوم الإسلامية واللغة العربية مشهورة في باكستان والهند، وكانت قد تعلمت اللغة العربية وكانت تتقنها، فكانت تستطيع قراءة الكتب العربية. كانت تواسي الآخرين كثيرا، وكانت تساعد المحتاجين بحسب وسائلها نقدا وغلالا. كما كانت تنصح بذلك الآخرين أيضا أن فلانا بحاجة إلى مساعدة فلتقدم له المساعدة. ولكن كان بعض الميسورين الذين كانوا يعرفونها وهم على علاقة ثقة واحترام بها يرسلون لها المبالغ والصدقات لتوزعها على المستحقين. ولما كانت رئيسة لجنة إماء الله في ربوة، فقد كانت تشارك في اجتماعات اللجنة في الأحياء المختلفة، ومن ثم كانت تعرف الفقراء شخصيا في ربوة ومطلعة على أوضاعهم. لقد أخبرني الأستاذ تشودري حميد الله الذي كان رئيسا للجنة توزيع القمح على الفقراء لمدة طويلة أنه كان متأكدا من صحة التوصية التي كانوا يتلقونها من لجنة إماء الله، وأنه لا حاجة لتقصي الحقائق. فلم تكن رئاستها تنحصر في الأمور الديوانية والإدارية، بل كانت لها علاقة خاصة بكل بيت في ربوة تقريبا. لجنة إماء الله ربوة كانت في البداية تابعة للجنة المركزية، وفي يناير 1953 تقرر أن تنفصل لجنة ربوة عن اللجنة المركزية، وأن تكون رئيسة لجنة ربوة عضوة في الهيئة الإدارية المركزية. وحين استشيرت السيدات عمن يمكن أن تكون رئيسة لجنة ربوة، أجمعنا على أن ترأسها السيدة ناصرة بيغم، وهذا ما قد ورد في تاريخ اللجنة. وفي ضوء هذه الآراء جعلت حضرتها رئيسة للجنة ربوة، فظلت تخدم اللجنة في هذا المنصب حتى عام 1988 أو 89، وعندئذ قدمت اعتذارا عن الرئاسة بسبب اعتلال الصحة، لكنها ظلت تخدم اللجنة عضوة في الهيئة الإدارية، وعلى ما أذكر كانت سكرتيرة خدمة الخلق. وفي عهد رئاستها كان فرع اللجنة في ربوة يسجل نشاطا بارزا في كل شعبة، وإن رسائل التعازي
التي تصلني فيها قاسم مشترك تقريبا في كل رسالة، أنها كانت تستقبل الزائرات بوجه طلق كل مرة، وكانت تضيف الزائرات وتقدم في الضيافة شيئا حسب الطقس. كما كانت تلاطف الأولاد، وكانت متفرسة وقيافة، حيث كانت تقدر الأوضاع لرؤية وملامح الوجوه، ثم تسأل وتلفت الانتباه إلى الدعاء وترشد إلى اتخاذ التدابير المناسبة. كما كانت تنصح بالدعاء لتربية الأولاد. لقد ذكرت آنفا إكرامها للضيف، فأود أن أخبركم أنها ظلت رئيسة اللجنة لمدة طويلة، فكانت تعقد اجتماعات رئيسات لجان الأحياء المختلفة وهيئاتها الإدارية في بيتنا لمدة طويلة، فكان في بيتنا شرفة كبيرة واسعة بحيث أقدر طولها ب40 قدما، ففيها كانت تعقد هذه الاجتماعات. ويوم الاجتماع كان علينا أن نخرج من البيت بعيد صلاة العصر، لأن الطرق كانت مسدودة وتحتلها اللجنة، وإذا كان لم يخرج أحدنا في الموعد المحدد كان يبقى داخل الغرفة لساعتين تقريبا، لأنه لم يكن هناك مخرج. فكانت حضرتها تضيف هذا العدد البالغ 200 سيدة تقريبا بالشاي أو العصير حسب الطقس، بالإضافة إلى وجبة خفيفة، وكل ذلك كان على حسابها الخاص. وعن إكرامها للضيف كتب إلي أحد زملائي في الصف السيد سعيد أنه كان جالسا معي ذات يوم إذ جاء الحاج الذي كان يزورنا أحيانا، فكانت حضرتها تتمشى في الباحة، فحين سمعت صوته طلبت مني من الداخل أن أستقبله وأجلسه وأسأله هل قد تناول الطعام أم لا، وهكذا كانت تهتم بالضيوف كثيرا. وعن مواساتها للآخرين كتب إلي أحدهم أن والدتي علمت أن أوضاعه ليست جيدة، وأنه يحاول إخراج أولاده خارج البلد، فأرسلت إليه مصلاها الشخصي وقالت لقد دعوت لك ولأولادك كثيرا على هذا المصلى، سوف يخرج جميع أولادك إلى الخارج بإذن الله. فكتب إلي الرجل أن الله سبحانه وتعالى هيأ بعد ذلك وسائل غير عادية لخروجهم كلهم، وكان بقي واحد منهم وهو الآخر حصل على الفيزا قبل عدة أيام. قد كتب هذا الكاتب أن الناس إذا طلب منهم أحد الدعاء يدعون له، أما هي فكانت تواسي لدرجة أنها لما سمعت عن أوضاعي الحرجة دعت لي دون طلب مني، ثم أرسلت لي رسالة لأطمئن. ذات مرة ذكرت لي والدتي شخصيا وقصت علي رؤياها التي نسيتها، وإنما أتذكر منها أنها تشرفت فيها بزيارات النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك ذكرت لي ذات مرة المستقبل المشرق للجماعة في ألمانيا، فحين خرجت هذه المرة في جولة إلى ألمانيا ولاحظت هنالك علاقات الجماعة ونفوذها، تذكرت رؤيا والدتي وأسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون خطوة إلى المستقبل المشرق وتنفتح المنافذ. ومن مزايا والدتي أنها كانت تهتم بدفع التبرعات بحساب دقيق، فكلما وصلها دخل من العقار دفعت منه تبرعات الوصية والجلسة السنوية بالنسبة المحددة. كما كانت تدفع باهتمام التبرعات المختلفة مثل التحريك الجديد والوقف الجديد، بالإضافة إلى إسهامها في صناديق مختلفة أخرى، فكانت تدفع بانتظام ما وعدت في أي صندوق. حينما كنت في باكستان كانت تطلب مني دائما أن أتولى حساب تبرعاتها بكل دقة وأدفعها أيضا بمنتهى الدقة، وكانت تسألني مرارا وتكرارا حتى لا ينقص شيء منها، فكانت كثيرة الاهتمام بموضوع التبرعات. كان لها دخل من أكثر من مورد، وإذا حدث شيء من سوء الفهم في أي من هذه الموارد كانت تطلب مني أن أعيد الحساب. إذا قلت لها مرة بعد مراجعة الحساب بأن عليك أن
تدفعي مبلغا كذا وكذا، دفعته فورا. وكذلك هنالك تبرع لمنظمة لجنة أماء الله يقصر البعض في أدائه أحيانا، ولكن أمي كانت تدفع هذا التبرع أيضا بكل دقة وحسب النسبة المحددة، بل أرى أنها كانت تدفع أكثر من غيرها في هذا الصندوق لأنها كانت تحاسب أتها بمنتهى الدقة. لقد كتب إلي الدكتور محمود الحسن نوري المحترم رسالة عزاء، وبعث معها رسالة من أمي وجهتها إليه، يدعو تاريخها إلى عام 1999 حين دخلت السجن، ثم حين أطلق سراحي بعث الدكتور المحترم إلى أمي رسالة تهنئة، فكتبت إليه ردا على رسالته فقالت: عزيزي نوري المحترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلتني رسالتك التي ذكرت فيها سعادتك على عودة ابني العزيز مسرور أحمد سالما غانما. كان ذلك فضل كبير من الله تعالى، وإلا كانت خطة العدو خطيرة جدا. لقد أظهر الله سبحانه وتعالى قدرته، ولا نستطيع أن نؤدي حق شكره مهما سعينا. الحق أن الجميع في ربوة وفي خارجها أيضا استمروا في الدعاء بإلحاح شديد، وقد أجاب الله أدعيتهم، فالحمد لله ثم الحمد لله. ندعو الله تعالى أن يحفظ الجميع في المستقبل أيضا. يتبين من هذه الرسالة مدى تواضعها وشكرها العظيم لله سبحانه وتعالى. لم تقل ذلك بصفتها والدتي بأنها دعت لي كثيرا، بل علقت أهمية كبيرة بأدعية أفراد الجماعة. كذلك لم تدعو لأولادها فقط، بل دعت لجميع أفراد الجماعة قائلة: ندعو الله تعالى أن يحفظ الجميع. هذه هي ميزة جماعة سيدنا المسيح الموعود عليه السلام التي ظهرت منها نتيجة التربية الطيبة التي تلقتها على سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. هناك أحداث كثيرة في حياتها مرتبطة بشخص سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، ولكن لا يمكن بيانها هنا لضيق المجال. هناك مقابلات معها وهي مسجلة، يمكن للإخوة أن يستمعوا إليها أو يقرؤوها منشورة. كانت لها سيطرة قوية على عواطفها. لقد أخبرني ابني أنه حين ذهب لزيارتها قبل 2 أو 3 وقابلها، فلاحظ أنها صارت عاطفية جدا عند ذكري. أدعو الله تعالى أن يستجيب كل أدعيتها بحقي وبحق إخوتي وأخواتي وأولادنا جميعا. إن علاقتها معي قد تغيرت تماما بعد أن توليت منصب الخلافة. هذا ما كنت أشعر به كلما تكلمت معها على الهاتف. حين كنت أهتف إليها قبل الخروج إلى الجولات كانت تدعو لي دائما: بارك الله في كلامك وخطاباتك، وذلك لأنها كانت تعرفني بأني قليل الكلام جدا، والمعلوم أن الأم تعرف ابنها أكثر من غيرها. وكانت تقول أيضا بأن أصلي النوافل وأدعو لك في السجود في كل صلاة. وفي عام 1905 حينما سافرت إلى القاديان وقابلتها هنالك لأول مرة بعد تولي منصب الخلافة، كان الوضع غريبا جدا، إذ كانت التجربة نادرة بكل معنى الكلمة. شاهدت لديها العواطف نفسها التي كانت تكنها للخلفاء الذين سبقوني. وهذه العلاقة لم تكن علاقة أم بابنها، بل علاقة الخليفة، وكانت مليئة بالحب والاحترام. لقد سجل الدكتور إبراهيم منيب ابن السيد مير محمود أحمد مقابلة معها دار فيها الحديث حول أحداث قديمة جدا. وقد أرسل لي الدكتور منيب هذا الشريط المسجل، فقالت عند ذكري بأني أحترمه الآن أكثر من ذي قبل، لأنه الآن خليفة. لقد قدمت والدتي الحبيبة الرابطة الدينية على الروابط الدنيوية كلها. ففي هذه المناسبة أيضا غلبت علاقة الخلافة على علاقة البنوة. كلما كنت أذهب لزيارتها في أثناء مكثي في قاديان كنت أرى سرورا ولمعانا في عينيها، وكانت الفرحة بادية في ملامحها. كلما كنت أجد وقتا من أشغال الجلسة أثناء مكوثي في قاديان كنت أجلس معها لفترات طويلة،
وكنا نتحدث في أمور كثيرة، غير أن مكوثها في قاديان كان وجيزا، أي لأسبوعين فقط. وحين سافرت إلى باكستان، علما أنها سافرت من قاديان إلى الباكستان قبل سفري من هناك، ودعتني بأدعية كثيرة. كتب إلي الدكتور فرق، وهو الابن الأصغر للسيد مير محمود أحمد، بأنه عندما ذهب إليها لتقديم العزاء بوفاة الخليفة الرابع رحمه الله نصحته وطلبت منه الدعاء، وقالت: ادعو الله تعالى للتوفيق لبيعة الخليفة الجديد أيا كان، وأن تنشأ معه علاقة متينة ومخلصة. فكانت حريصة توطيد العلاقة مع الخلافة، الأمر الذي نصحت له ودعت أيضا. ندعو الله تعالى أن يدخلها فسيح جناته، آمين. هناك أحداث كثيرة كما قلت من قبل، ولكني سأكتفي بذكر حادث واحد في الأخير. في عام 1913 عزم سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه على إصدار جريدة الفضل، فقدمت السيدة أم ناصر بعضا من حليها مبلغا أوليا. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الصدد بأن الله تعالى قد ألقى في قلب زوجتي كما سبق، وألقى في قلب السيدة خديجة رضي الله عنها لنصرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، فأعطتني حليها الذهبية، مع علمها أن دفع النقود من أجل الجريدة التي سيصدرها بها محمود بمنزلة هدر الأموال تماما. طبعا هذا الكلام ناتج عن تواضع سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. كانت ضمن تلك الحلي سواران لها وسواران آخران كانت قد احتفظت بها لابنتنا السيدة ناصرة بيغم. أخذت الحلي وسافرت إلى لاهور للتو، وبعتها ب475 روبية، وبدأت بها إصدار جريدة الفضل. فأرجو من قراء الفضل أن يذكروا ابنة المصلح الموعود هذه، وهي والدتي التي ساهمت في صدور جريدة الفضل، وإن كان ذلك بصورة غير مباشرة. ندعو الله تعالى أن يرفع درجاتها دائما، وتصلنا بركات أدعيتها دائما. بعد صلاة الجمعة إن شاء الله سوف أصلي عليها صلاة الغائب. بالإضافة إلى جنازتها هنالك جنائز أخرى أيضا، أولها جنازة السيد شودري نذير أحمد الذي كان موظفا حكوميا، وبعد تقاعده في عام 1981 نذر حياته لخدمة الجماعة، فعينه الخليفة الثالث رحمه الله نائب ناظر الزراعة، اب وكيل الزراعة، وبقي في هذا المنصب إلى عام 2003، وخدم الجماعة بكل إخلاص وتواضع وجدية. لقد أرسله الخليفة الرابع رحمه الله إلى بعض البلاد الأفريقية أيضا. كان المرحوم على علاقة جيدة معي أيضا بسبب أراضي الجماعة في إقليم السندي بباكستان. كان متواضعا جدا، وكان يعاملني بكثير من الحب والاحترام. وحين كان يدرس في الكلية وفق في أثناء العطل لمساعدة المولوي شير علي في ترجمة القرآن الكريم بالإنجليزية، وهكذا ساهم في هذه الترجمة. ترك المرحوم وراءه ابنين وبنتا، ألهمهم الله تعالى الصبر والسلوان، ورفع درجات المرحوم. ذكر عنه أنه كان متعودا على أداء صلاة التهجد بالتزام منذ أيام شبابه، وقد لاحظت شخصيا أنه كلما سافرنا معا
كان يستيقظ دائما لصلاة التهجد في الهزيع الأخير من الليل ويصليها بكل خشوع وخضوع. وبسبب حسناته هذه كان معروفا في عائلته باسم صوفي نظير أحمد. كذلك كان معروفا بكثرة الصلاة والعبادة، رفع الله تعالى درجاته. وهناك جنازة أخرى وهي لميرزا رفيق أحمد، وهو الابن الأصغر لسيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه، وقد توفي قبل بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. أما خدماته للجماعة فليست تذكر. ندعو الله تعالى أن يغفر له ويرحمه. ترك وراءه 3 أبناء وبنتا، وكلهم على علاقة وإخلاص ووفاء بالخلافة بفضل الله تعالى. ندعو الله تعالى أن يلهمهم الصبر والسلوان ويوفقهم لتحقيق الهدف من بعثة سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. بعد صلاة الجمعة سوف أصلي عليهم جميعا صلاة الغائب. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.